بالنسبة لي الحبايب ديالي، المنتوجات اللي غنشارك معكم من ميركادونا بالنسبة لي احسن منتوج. صباح النور الغزالات ديالي، بخير عليكم، اموركم مزيانه وصحيحه، كلشي بخير. جيت لهنايا باش نوري لكم. جاتني واحد متتبعه قالت لي لبنى، كنت وريت لكم في واحد الفيديو هذه اللي كنمسح بها الدجاجة البنات، وما عرفت حتى شي فاين. انا جيت بيدي باش نوري لك حبيبتي. كاينه في الموطع ديال ال productos ديال limpieza، عامله ب 90 سنتيم. ها هي الشكيل ديالها كيفاش عامل حبيباتي. المهم اي حاجة كتعلق البنات بالمسائل اللي كنكون كنوريها لكم من ميركادونا سقسيو، يعني كل حاجة كاينه في بلاصتها، كاينين تما اللي كيخدموا كتسقسيوهم وكيوريو لكم الحاجة الحبايب ديالي. صافي اليوم جيت نتقدى في ميركادونا وقلت غنعمل لكم جولة على ال productos البنات اللي كنستعملهم وزعما ومزيونين والنتيجة ديالهم الصراحة كتكون مرضية. بغيت نشاركها معكم، نعمل لكم واحد اللقطات فين كيتباعوا والمواطع اللي كتكون موجودة فيهم البنات. اي حاجة كتكون موجودة، شامبوانات في الموطع ديال shampoing، les crèmes في الموطع ديال les crèmes، هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. وكنتمنى ان شاء الله يا ربي الفيديو اليوم يكون يعجبكم، واي حاجة بغيتوها او بغيتو تسقسيوني عليها كتبوا لي، خليوا لي تعليق، وانا ان شاء الله يا ربي غنجاوبكم عليها ولا نوريها لكم او اي حاجة، ماشي مشكل الحبايب ديالي. ودابا الحبايب ديالي غنشارك معكم واحد الشهيوه اللي سهلة دغيا دغيا كتوجد البنات. غنعمل معكم سوبه ديال الحوت البنات. عندي هنا بحال اللي كتشوفوا العواد ديال الكرافس، عندي جوج ديال خزويات مقطعين، وعندي البصله الطويلة عندي منها واحدة مقطعه البنات. وصافي حبايبي، ولا عندكم البصله ديك الحمراء قطعوا منها واحدة حتى هي ضيفوها. وعندي هنا واحد 5 ولا 7 الحبات، وقيله 7 الحبات ديال الكامبا ولا الكروفيت حتى هي البنات غنحتاجها. صافي الحبايب ديالي هادشي كامل غنعملوه يتشحر مزيان مع بعضيتو. انا غنوريكم دابا الطريقة سهلة البنات. غنحتاج الورقة سيدنا موسى، وغنحتاج الثومه غبرة، ولا عندكم الثومه ديك اللي كتجي صحيحه غتكون احسن البنات. انا اكثرية كنستعمل هذه اللي غبرة، المهم اخرى كتطلق فيها نسيمة مزيونه كتجي. صافي الطنجره عندي فيها زويته بلديه، غنعمل كلشي تحمر، خصني كلشي تحمر لي مع بعضيتو حتى كتشوفوا ديك البصيله والخضيره كلشي محمرة البنات. كتجي الصراحة الله كتجي روعه هاد السوبه وسهلة. انا بسطتها لكم. كاين اللي كيبغي السوبه ديال الحوت ولكن كيقول صعيبة، لا بالعكس البنات ساهله بزاف. عندي هاد الكروفيت هذا غنحتفظ بالقشور، غنضيفو على ديك الخضيره اللي عملت تشحر، حتى هي غتشحر البنات معاها. اللي غتشحر لي مزيان البنات غنغطيها بالماء. نتوما عملوا القياس اللي بغيتو، المهم انا غنعمل واحد يطرو ونص هيدا الماء. صافي حبايب ديالي غنخليها حتى ديك الماء غيبدا يغلي لي، من بعد غنصفيها. سمعوا مزيان الطريقة ساهله البنات. غنصفيها نتوما ولا بغيتو طحنوها، ما بغيتوش عملوا لها الطريقة اللي كنعمل انا. كنجيب واحد هذاك اليداوي ديك اللي كنهدكو به البطاطا اللي ما عرفتش شنو اسمه، المهم هذاك غنخرج به داكشي اللي عندي بالصفاي، غنبقى نتكي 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 عليه حتى غتصفى لي ديك الخضيره كاملة البنات. نتوما ولا بغيتو طحنوها صافي باش تسهلوا عليكم المأموريه. عندي هنايا جوج ديال الصرصه ديال المطيشه، نتوما اي صرصه عندكم استعملوها. صافي الحبايب ديالي من بعد شنو غنعمل، غنوجد واحد 4 المعالق ديال الطحين، غنعملهم بالماء بارد نطلقهم مزيان وصافي، وغنضيفهم على ديك السوبه. غنجيب واحد البورصة د الفواكه د البحر كتباع في ميركادونا ولا في ليدل، كيكونوا موجودين البنات. غنعمل النص ديالها والنص ديالها الاخر غنحتفظ به. صافي بحال اللي شفتوا، بغيت نوري لكم مباشرة بان راه كان اللي هبط داكشي كامل كنصفيها البنات في الصفاي. المهم نتوما طحنوها وصفيوها بلا ما تعملوا الطريقة ديالي، غتجيكم شوية صعيبة. عملوا بحال اللي قلت لكم وصافي، طحنوها وصفيوها باش تجيكم ساهله الحبايب ديالي. هادو هما البورصات البنات اللي كيجيو فيهم فواكه البحر، كيتباعوا في ميركادونا وكاينين حتى في ليدل. المهم انا كيعجبوني ميركادونا الصراحة. صافي غنكتفي بالنص، والنص غنخليه في الفريغو، غنخبعو لمره اخرى ان شاء الله. وإلا كان العمر طويل نتوما، ولا بغيتوها تكون عامرة حوت عملوها كاملة. المهم نتوما وكل واحد والحرية ديالو شنو يعمل. انا غير كنشارك معكم الطريقة ديالي وصافي حبايبي. كنخليها تطيب على خاطرها البنات حتى كتزول منها ديك الكشكوشه الفوقانيه، عاد كنطفيو عليها. عملت هنا البنات الاعشاب منسمه، شوية د الابزار، سكينجبير والمليحه وصافي البنات. هذه العطريه اللي اكتفيت بها، وهادشي اللي كاين الغزالات ديالي وصافي. السوبه ديالها هي واجدة. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي منيضر، هو دا ديالها كيفاش كتجي، والله الا عطي واحد النسيمه فنه. من بعد قطعت شوية ديال القزبر وعملته هيدا من الفوق اختياري، وإلا بغيتو تضيفوا لها حتى الحامض كتجي مزيونه به. المهم انا عصرت لها اللي كانت على البوطه، عملت لها واحد نص حامضه وصافي الحبايب ديالي. الغزالة ديالي غنشارك معكم ديك بعض المنتوجات اللي كنت وريت لكم في ميركادونا البنات. منا هاد الصابون اللي كيجي فيه حبيبات ديال القرفه، صراحة الله انا حمقني هذا، بغيت نشاركو معكم. كيخلي بعدا واحد النسيمه كتحمق في الحمى ديالنا، وكيخليها رطيطبه البنات. راه الصراحة واعر مزيون هذا، يلاه جابوهم في ميركادونا جدادين. المهم استعملته هاد، راه بحال اللي كتشوفوا راه عندي النص، ها هو بحال اللي كتشوفوا حبايبي، راه استعملته ولكن غيتسالى لي عاوده غنشريه ما نبدلوش. صراحة عجبني، كيخلي واحد الرائحة كيحمق. والمهم النسمه مزيونه، وتا الحمى البنات كيخليها رطيطبه، ما عندي ما نقول لكم وصافي. المهم ها هو البنات اللي كتعجبها رائحة ديال القرفه، كيتباع في ميركادونا، عامل ب2.50 اورو. الله يثبتنا على شهادة. صاب وشنو اخر هاد شامبوان البنات اللي كان سبق اللي شاركته معكم في شي فيديوهات كنت عملتهم ما مرة ما جوج. الصراحة هذا البنات ما كنستغناش عليه، احسن شامبوان في ميركادونا. كنت كنستعمل بزاف شامبوانات ولكن الصراحة حتى واحد ما عجبني. هذا البنات هو الصراحة اللي جاني مع شعري وكنصحكم به، راه كيخلي الشعير رطيطب غزال مزيون البنات. شنو اخر حبايبي من ال productos اللي كنستعملو النتيجة ديالهم صراحة كتعجبني وكتكون مرضية، هي هذه البنات. هاد ماسكاريه ديال ارغان، هذه يلاه سالات لي، باقا يلاه مجدوده، عاد شريتها البنات، سالات لي اللي كانت عندي. البنات هذا ما ننصحكمش بشامبوان ديالو ولا ب après-shampoing ديالو. شريتهم صراحة حالتهم حرشوا لي شعري، ما جاوش مع شعري مرة البنات، ما كملتهمش رميتهم. ولكن هذا ديالهم خطيرة البنات، هاد الماسكاريه هذه ديالهم خطيرة بزاف البنات، هادو ننصحكم بها بالتجربة واعرة. ومن ضمن المنتوجات ديال ميركادونا عاود اللي استعملتها وعجبتني البنات، هاد السيروم هذا خطير بزاف، كيعمل وقيله شي 4 اورو شي حاجة، ولكن الصراحة ما غندموش عليه، كيخلي الشعيور ديالنا مزيون، كيعطي واحد ال brillant، فيه واحد النسيمه مزيونه. المهم البنات استعملوه وردوا عليا راه غيعجبكم. المهم بالتجربة، انا دائما كنقول لكم الحاجة اللي كنشاركها معكم حتى كنجربها وكتعطيني مفعول، عاد البنات كنشاركها معكم. وبالبرودويات اخرين البنات، صباغه الميركادونا حتى هي مزيونه صراحة الله بزاف، كتعجبني الصراحة، كتعملها في يدك حتى كتمسحها، يعني ما كتقشر ما والو، حتى هما عندهم زعما مزيونه بحال ال qualité اللي كتكون ماركات غاليين، ولكن صراحة واعرين البنات. ديت هادي وديت هاد اللوين هذا. المهم هادو عاملين 2.50 اورو الوحدة. شنو اخر ملي كنستعمل ميركادونا النتيجة ديالو مزيونه، هو هاد الريسيه البنات بحال اللي كتشوفوا، احسن ريسي والله الا ما يعني. كنقول لكم واحد الحاجة اللي كنكون انا استعملتها وكتعطيني نتيجة مزيانه وكنبغي نشاركها معكم الحبايب ديالي. احسن ريسي في ميركادونا هذا بعد الساعات راه ما كيكونش، كيكونوا ماركات واحدين اخرين ما ننصحكمش بهم البنات. شريته وسيبتم، يعني والو حتى شي علاقة مع هذا. هذا خطير البنات، كيعمل واقيلا شي 3.50 اورو اولا 60. المهم ما فايتاش الثمن على 3.50 اورو ولا 60، هذا الثمن ديالو البنات. هو كيتباع في ميركادونا، احسن ريسي كنصحكم به، واعرة البنات بزاف. وزيد حتى هاد العكاره البنات، هانتوما بحال اللي كتشوفوا النمرة ديالو ها هي البنات. احسن الصراحة الله كيعجبني بزاف هاد العكيكار عندهم. المهم كنت كنستعمل واحد جوج اشكالات دابا نتسالاو لي نشريهم ونشاركهم معكم، ولكن هاد الماركة هذه خطيرة البنات، واعر. المهم انا كنستعملو كيعجبني، بغيت نشاركوه معكم، ما باقيليش فيه بزاف. ها نتوما البنات اللوين ديالو كيفاش والنمره ديالو انا شاركتها معكم. كيخلي صراحة الله مزيونين هاد العكيرات هادو. هذا الثمن ديالو واقيلا 3.50 اورو ولا والله ما بقيت ما عارفه اولا اكثر واقيلا. المهم البنات دابا نتاكد من هذاك من الثمن ديالو، ولكن الصراحة هادو فنيونين هاد العكيكرات هادو عندهم البنات رائعين. المهم هادو منتجات البنات اللي كنستعمل شاركتهم معاكم.